السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو فغادي نشوفوا لينيبيتور نون كومبيتيتيف. الفيديو اللي قبل شفنا لينيبيتور ولا لينيبيسيون كومبيتيتيف. هنا في هذا الفيديو غنديروا نون كومبيتيتيف ولا المهم لينيبيسيون كومبيتيتيف انيبيتور كومبيتيتيف. المهم كتذكير اشنا هو لينيبيسيون كومبيتيتيف ولا لينيبيتور كومبيتيتيف. اشنا هو التعريف ديالو كيفاش تيخدم. المهم لو سيت دو فيكساسيون ديال لينيبيتور سور لونزيم اي ديفيرون دو سيت دو فيكساسيون دو سبسترا. يعني كل واحد لينيبيتور سبسترا كل واحد فيهم عنده بلاصه ديالو فين تيلصق. دونك سي تري بيان. هذا شو اللي تميز لينيبيتور نون كومبيتيتيف. يعني ما كايناش واحد لا كومبيتيسيون، واحد المنافسه ما بين لينيبيتور و السبسترا على البلاصه فين يلصقوا. كما تشوفوا معايا في الشكل، فها السبسترا بلاصه ديالو هو لاصق ديجا في لونزيم، بطبيعه الحال تيجي من بعد لينيبيتور وتيلصق. سي تري بيان. وهنا راه لاصق تيلصق لونزيم هو الاول، هو جاي سابقو باينه، عاد من بعد تيلصق السبسترا. يعني راه ما كايناش كومبيتيسيون، كل واحد عنده بلاصتو. وهادشي تيسينيفي كو ان اي اللي هو لينيبيتور ا لا ميم افينيتي بور او اي او اس. يعني داك اي عنده نفس لافينيتي، يعني الطريقه باش يلصق ولا السرعه باش يلصق راه هي سواء كان السبسترا لاصق مع او اس يعني كومبلكس او اس اي او، ولا كان هي او بوحدو. هو لا كان هي او بوحدو باقي ما لصقش السبسترا تيلصق عنده لا ميم افينيتي، يعني الطريقه باش يدخل هي سي تري بيان. حنا فهمنا وحنا درنا التذكير. دابا ندخلو للمعقول المسكي. انيبيسيون نون كومبيتيتيف لي ريلاسيون. دابا باش نجبدو هادشي تنديرو حنا كامل باش نتخصصو الدوبل انفيرس وباش نجبدو لا فيتيس كا ام. المهم هي كا اي تاعي ما قلتها في الفيديو اللي قبل. المهم عندي لا رياكسيون الاولى اللي هي لونزيم بلس سبسترا تعطيني او اس. هادي كلاسيك هادي عارفينها. هادي تعطيني كا ام دائما. كا ام هي لا كونستون دو ديسوسياسيون، راه عارفينها شنو هي. اللي تفرق ليا او مع اس كونستون دو ديسوسياسيون ديسوسي لي شوز، يعني تفرق الحوايج. المهم عندي او اي اس زيرو بطبيعه الحال سبسترا انيسيال. المهم على او اس كومبلكس او اس سي تري بيان. لا رياكسيون الثانيه هي او لونزيم بلس لينيبيتور تعطيني او اي. سي تري بيان. هادي تعطيني اش حيت فيها لينيبيتور تعطيني كا اي. المهم كونستانت كا اي هي لا كونستانت دو ديسوسياسيون دو كومبلكس انيبيتور انزيم، حيت كاين هنا انيبيتور وفوقنا راه السبسترا. المهم تساوي لي او اي زيرو على او اي كونستانت انيسيال دو انيبيتور. سي تري بيان حتى لهنا مفهوم. تزادني رياكسيون ثالثه هادي ديالاش، حيت قلت لكم راه قلت لكم قبل كو ان لينيبيتور تلصق مع او بوحدو تلصق مع او اس. دونك ديجا انا عندي او اس بلس اي ولا او اس اي كومبلكس او اس اي. هادي تعطيني كا اي تاهي. كا اي ممكن نسميوها بريم ولا المهم تعطيوها نتوما شي رمز هكا باش تفرقوا على هادي. المهم حنا عارفينها حيت فيها او اس اي بيكون فيها او اس اي في المقام. هي او اس فوا اي زيرو على او اس اي. سي تري بيان. لا رياكسيون ولا ليكواسيون اسمها ايكواسيون دو كونسيرفاسيون اللي هي 4 هي او زيرو ولا او توتال كيتسمى او توتال égale la concentration d'enzyme plus la concentration du complexe ES du complexe plus EI plus complexe ESI. C'est très bien. Pardon, donc حنا غادي نعوضو كل concentration غنجبدوها ونعوضوها ونجبدو هادشي كامل باش نعوضو بنجبدو ES. بنجبد ES اللي هي la vitesse égale K plus 2 ES. C'est très bien. باش نعوض ES بهادشي كامل. معنا نتبعو معايا ايطاب باغ ايطاب وغادي تفهمو. C'est très bien. غاديونا هادشي وعقلوا عليه باش تتبعوا معايا في هادشي اللي غنقول دابا. مزيان. ها هي لا رياكسيون الاولى اللي تعطيني كا ام كما قلت لكم اللي هي ايكال او في اس زيرو على او اس. هادي غادي نجبد منها او لا كونسونطراسيون دونزيم. ها هي او ايكال كا ام سور اس زيرو على او اس. كا ام مضروبه في او اس ها هي تنزل اس زيرو. المهم مات. ثانيا اللي هي كا اي لا رياكسيون تعطيني كا اي اللي هي او اي زيرو او اي. هنا غادي نجبد او اي ما غنجبدش او راه جبتها ديجا. الا انا ممكن نجبد منو او ولكن منين غنجبد او الا ما جبدها دونك ما خداماش. دونك جبدنا او اي. سي تري بيان. او اي ايكال اش ايكال كا اي تجي لتحت صافي يبقى ديك او في اي زيرو على كا اي. او في اي زيرو على كا اي ولكن او راه جبدتها ديجا ها هي ونعوضها بالقيمه ديالها. دونك او اي
ايكال او اللي هي هادي، ها هي شحال تتساوي ليا او كاريم على زيرو في او اس، ها هي فوا اي زيرو على كا اي. سي تري بيان، هاني جبت او اي. في لا رياكسيون الثالثة غادي نجبد او اي اس اي اللي هي تعطيني كا اي او اس على اي زيرو او اس اي. هادي تعطيني او اي اس اي. سي تري بيان، او اس اي غنحرق هذيك الشيء هي وباجي كا اي هنا. دونك هي اي زيرو كا اي على او اس، تنخرج او اس حيت هي اللي تنقلب عليها ديما. دابا تنجيب سميتو ليكواسيون دو كونسيرفاسيون، تنعوض او، تنعوض او اس، تنعوض او باردون، تنعوض او اي، تنعوض او اس اي، تنعوضش او اس، ندير نقلب عليها كما تشوفوا معايا. فاش غنجيو ندير هكا هادشي عادي ساهل، هاد الشرحه ما تلقاوش شي بلاصه اخرى. المهم او انا نعوضها بالقيمه ديالها كا ام على اس زيرو في او اس بلس او اس تتبقى هي بلس كامل على اس زيرو في او اس فوا اي زيرو اللي هي او اي، هادشي كامل تساوي او اي بلس هاهي بالصفر دايره او اس اي. او اس اي هي اي زيرو على كا اي او اس فوا او اس. سي تري بيان، يعني عوضت كل واحد كل كونسونطراسيون بسميتو داكشي ديالها. من بعد اش ندير؟ تنعمل ب او اس، هادي هي اللي مهمه حيت انا او اس ميمكنليش نجبدها. دونك او اس ديما تنعوضوها بتقييم لي كوني ولا يمكن نحسبوهم بحال كا ام لا في ماكس كونسونطراسيون دونزيم كونسونطراسيون دينيبيتور كا اي كا ام، ولكن ميمكنش تجبد او اس بشي حاجه اخرى. دونك تجبدها زعما بوحدها هكا هي تساوي شي حاجه، لا هي تنعوضوها بقيم معروفين نقدروا نجبدوهم باش نحسبوها. سي تري بيان. دونك هاي او اس عملت بها او اس تاني في كا ام على اس زيرو، ها هي او اس في ان هي او اس. المهم التعميم. من بعد تنجيب او اس، او اس تبقى هنا وتنطيح هادشي اللي بين قوسين تحت او زيرو، هاي او اس ايكال او زيرو على هادشي اللي بين قوسين. سي تري بيان، حتى لا مفهوم. دابا جات الفيتاس، دونك او اس هي جبدتها. الفيتاس تساوي ليا كا بلس دو ولا كا كاتاليتيك كاين اللي تيسمى هكا ولا كا دو، المهم فوا او اس. او اس شحال تساوي لي؟ تنعوض او اس بالقيمه ديالها، ها هي في ايكالاش كا بلس كا دو ولا كا بلس دو فوا او زيرو، حيت الضرب غتيكون المقام في المقام والبسط في البسطه باينه. كا بلس دو فوا او اس، او اس تساوي ليا الفوق ديالها او زيرو، دونك كا في او زيرو على داكشي اللي تحت هو نفسه. سي تري بيان، حتى لينا مفهوم. في ماكس وشوفوا ليا كي ولا، يعني ولات بلاصه كيما تشوفوا بلاصه هنا كا بلس دو زيرو ولات في ماكس. راه كنت قلت لكم كا كاتاليتيك في او زيرو تتساوي ليا في ماكس، سيت اون كونستونت تساوي في ماكس، قلتها في الفيديوهات كاملين اللي قبل. سي تري بيان، حنا عرفنا في ماكس منين جات. لتحت اش طرا؟ لتحت عملت بكا ام على اس زيرو عادي، لي اف ان سميتو بلس اي زيرو كا اي بلس اي زيرو كا اي ولا كا اي بريم، دير لها انت بريم لا عجبك الا بغيتي باش المهم ما سوقيش. تنكمل كما تشوفوا معايا هنا. الا حيدنا هاد بلس اي زيرو على كا اي راه بحال هادي تشبه الكومبيتيتيف اللي درنا في الفيديو قبل، ولكن هاد زادتني اي زيرو كا اي، خصني نحيدها ضروري. تنقسم لتحت والفوق على ان بلس اي زيرو على كا اي. قسمت الفوق على ان بلس اي زيرو على كا اي وقسمت لتحت. لا قسمت لتحت على ان بلس اي زيرو على كا اي غتمشي ليا هادي مع هادي غتختزل، ولا قسمت هادي حتى تتقسم على ندير بلس، انتبهوا معايا، ولا ونفس هادي راه بتقسم تاني على اي زيرو كا اي كدا بتعطيني ان. الا درتي ان بلس كا ام على اي زيرو الا بقات ان راه بتولي هي ان بلس، يعني بتساوي هكا ان بلس كا ام على اي زيرو بكل مقام والبسط تبدل. دونك نستنتجو اون كومبار هادي لا فيتيس اللي خرجت لي دابا مع ديال الميكانيزم تاع الكلاسيك اللي تنعرفو كاملين. كما تشوفوا معايا المقام راه هو ان بلس كا ام على اس زيرو هنا ان بلس كا ام على اس زيرو، ولكن الفي ماكس تبدلات. شو كي ولات هنا في ماكس وهنا راه في ماكس على ان بلس زيرو على كا تبدلات. دونك اش تنقولو هنايا؟ تنقولو كو لينيبيتور نون كومبيتيتيف change la Vmax mais ne change pas le KM. C'est très bien. فهمة. دونك Vmax تتبدل و KM لا. مزيان. من بعد ما قارنا الحوايج ديالنا كما شوفوا قلنا كو Vmax تبدلات. دونك Vmax ملي تبدل
غادي تعطيني اون في ماكس بريم نسميوها كما سمينا في الفيديو اللي قبل كا بريم تبدلت لينا كا ام تبدلت لنا وسميناها كا بريم. دونك انا نزيدو نديرو كا في ماكس باردون حيت هي تبدلات في بريم ماكس بتولي. المهم ايكالا في ماكس هادي نيت على 1 بلس اي زيرو على كا اي، هي اللي تبدلت 1 اي زيرو على كا اي في ماكس بريم على في ماكس. المهم هادي اللي تبدلت لفوق. سي تري بيان. نرسمو لا كورب ديالنا دو ميكانيز، اون هيبربول دو ميكانيز. المهم كما تشوفوا معايا هاهي اللي بالزرق سون انيبيتور، ما كاينش نيبل عاديه هادي، ولكن هادي افيك انيبيتور، هادي افيك اي هو الانيبيتور. سي تري بيان. كما تشوفوا معايا في ماكس هنا في ماكس كدا هنا بحال قلتي مازال ما المهم فات في ماكس سور 2 ولكن قليله على هادي. دونك l'inhibiteur non compétitif il diminue la Vmax, donc la Vmax diminue. هاي Vmax نقصات. إلا زدتي لا كونسونطراسيون انيبيتور تزيد كي مثلا اي 2 نزيدو انيبيتور اخر بتجي هنايا لا كورب. هاد لا كونسونطراسيون كبيره يعني شنو هو الانيبيتور؟ هادشي ديال عندك الانيبيتور تيحبس لك سرعه لا رياكسيون. هادشي تنقصدو في ماكس. في ماكس بتنقص اللي لا فيتيس ماكسيمال دو لا رياكسيون va diminuer. هذا هو الدور ديال الانيبيتور، il diminue la réaction la vitesse d'une réaction ولا يقدر ينيبيها كاع. المهم على حسب النوع ديال الانيبيتور. سي تري بيان. دابا ندوزو للدوبل انفيرس. المهم بيرك شي واحد هو اللي قالو. المهم تناخد الفيتيس ديالي العاديه، شوفوا تندير لها 1 سور في ماكس، يعني تنشد هادي ونحطها ندير لها نحط فوقها واحد 1 يعني كلشي تيتقلب. داكشي اللي لتحت هنايا تولي الفوق، داكشي اللي فوق تولي لتحت عادي. وترسم لا كورب ديالي هنايا افيك انيبيتور كما تشوفوا معايا 1 سور في ماكس بريم وهنا 1 سور في ماكس يعني اللي سون انيبيتور عندهم نفس الكا ام. انتبهوا معايا نفس الكا ام عندهم هي الفي اللي تتبدل لا فيتيس وتديميني بطبيعه الحال. سي تري بيان. نتمنى تكونوا فهمتوا. كان هذا هو لو دوزيام تيب ديال الانيبيتور ديالنا. باقي لينا واحد اخرين نكونوا فهمنا ونشوفوا كيفاش نديرو شي اكزامبل باش تعرفوا ترسموا وتجبدوا داكشي غرافيكمون. دونك الى اللقاء. ما تنساوش تفرجوا في الفيديوهات اللي قبل باش تستافدوا اكثر. السلام عليكم.